صباحكم حب، صباحكم تفاؤل، صباحكم سعادة، صباح كل ما هو جميل لكم جميلات بلدي وبلادي. ربي يحفظكم ويخليكم ان شاء الله. معكم جلال Lifestyle من ال centre او بازار quartier سيدي مبروك. نحييكم جميعا، نقول لكم مرحبا بكم، فيها بضاعة ان شاء الله جديده. ما عليكم غير تشرفونا ان شاء الله وتجونا، موديلات في القمه، موديلات جدد، موديلات حلوين، موديلات شابين. هي من المفروض اليوم يكون الدفعة أو l'arrivage رقم 7 في المحلات، ولكن قدر الله ما شاء وفعل، ما كتبتش اليوم. ممكن تكون العشية أو تكون غدا إن شاء الله. البضاعة اللي فيها اللباس الخليجي أو الألبسة الخليجية أو les styles اللي شفتوني حطيتهم، من بينهم هذيك العباية، من بينهم هذاك l'ensemble، الطاقم اللي جاي سواري. صباح الخير على وجه الخير والبركة. شكرا زهرة الشروق أختي العزيزة، ربي يحفظك ويخليك. مرحبا بكم جميعا. أمي جنتي، صباح الفل أختي العزيزة. Bonjour أختي العزيزة، bonjour عليكم كامل. صباحكم ورد، صباحكم سعادة وتفاؤل وحب. وكذلك هذاك ال pull ال body اللي حطيته لكم وجي هنايا بالمكوي، حاجة style وخليجي top. Donc نقدر بالك نفصح لكم على ال prix تاعو اللي هو من المفروض 580، حنا درنا له 280 الف. والعبايه من المفروض 700، 800، 900، حنا راح نديروا لها 480. العباية c'est déjà راها ب les commandes، الله اعلم ما بقاتش بزاف، ما نقدرش ندير لها من بعد الاشهار لانها بقات بالك خمس حبات لا ستة، داوهم الناس beaucoup، يعني كومونداهم même pas شافوهم. Donc حنا شرف كبير لنا ان البضاعة تاعنا تتباع même pas نحطوها في المحل ورزقنا به، شكرا لك يا رب. Bon درك نخليكم تاخذوا، bon نحي برك نديروا silencieux باش نقدروا نتكلموا، نعطيو لكم كل شيء. درك ندير لكم live تشوفوا الموديلات الجدد اللي جبناهم ولا رانا راح نحطوهم ان شاء الله في الدقائق هذو في المحلات تاعنا. المحلات اللي عندنا محلات بالمركز التجاري ريتاج مول وسط سيدي ريتاج مول المدينة الجديدة علي منجلي، voilà. وكذلك عندنا بسيدي مبروك supérieur بازار quartier وسط المدينه. دركم عليكم غير تشرفونا وتجونا، البضاعة موجودة بكمية كبيرة وهايله، وباذن الله تعالى راح تعجبكم النوعيه. Surtout المرة هذه ركزنا بزاف على النوعيه، ركزنا بزاف على الموديلات، ركزنا على اللباس voilà تاع المتحجبات اللي راهو موجود وجاهز. ما عليكم غير تجوا وتشوفوا. Donc راح ندور لكم الكاميرا les produits تبداو تشوفوا فيهم ان شاء الله. موديلات كيما قلت لكم في القمه و classe و top. اذا نبداو نوري لكم. عندنا هاد ال pull ami كما راكم تشوفوا في. صباح الخير اخي جلال، صباح الخير الاخير، صباح الخير اختي مينا. بالكم ما سمس قهويتش، مازلت شوية تعبان. شوفوا les modèles، المحل راهو زاهي بالالوان، بالموضه، بالموديلات. هاد الموديلات اللي راكم تشوفوا فيهم تاع ال pull كامل راهم بسعر 160 الف. عندنا chemisier هذه اللي راهي في الموضة ما نحكي لكمش. عندنا ال pull هذا كذلك راهو بسعر 160 الف. عندنا ال pull هذا راهو ب 160 الف. عندنا الطاقم اللي هو هذا هايل و qualité و premier choix راهو بسعر 280 الف. تصدقوا او لا تصدقوا، نخدم فيه من اسطنبول هنا بعثوا طيارة، نخدم فيه ب 20 الف حلال حلال صافي، والحمد لله يا رب العالمين، لانه سعره هو 320 واكثر. الموديلات، الالوان موجودين، كل الموديلات، كل المقاسات تاعو موجوده. L'avantage تاعو هذا يجي مستور و style وباهي وكل شيء. ما عليكم غير ديروا j'aime partage، j'aime partage. Donc مع توصل البضاعة الجديدة راح نعلمكم بها فورا وراح نخليكم تشوفوها ونعطيكم اسعارها على المباشر. Bon عندكم كذلك هذا l'ensemble غير ب 280 الف. هنا راه les pulls انواع واشكال مخلطين بزاف. احسن شيء انكم تجيو تكتشفوا الموديلات اللي راني جايبهم جدد بسعر 160 الف. كاين كذلك هذا تاع السنبله 160 الف، 160 الف. عندي الطويل تاعو، عندي القصير. هذا الطويل تاعو كما راكم تشوفوا. حاجة اللي نقولها لخواتاتي، راني مسينيالي هذه باش نكونوا واضحين، نتوما باش تمنعوا لي صفحة La Fierté by جلال Lifestyle، ما عليكم غير تدعمونا بال j'aime وال partage باش الصفحة يعرفوا باللي ماهيش سياسية او صفحة غير اخلاقيه، parce que حسب واش راهم يسينياليو فينا يعلم الله سبحانه. تفضلي، صحة عليك الناس عايشك. Bon, كيما راكم تشوفوا ال chemisier هذا اللي هنايا, les modèles كيما هذا طاقم ensemble, voilà, ها هو بكل الوانه بسعر 280 الف. عندنا البونطالون هذا Zara, كيما راكم تشوفوا حاجة qualité و style ب 190 الف. عندنا ال pull ب 160 الف كيما راكم تشوفوا. كذلك هذا ال pull اللي هنا راهو ب 160 الف. النوعية جيدة جدا, مش جيده, جيدة جدا و qualité, وروحوا تاكدوا احسن شيء وتشوفوا bien sûr المصداقية تلعب دور كبير كبير. Voilà, كيما راكم تشوفوا الطاقم هذا 280, pull هذا اللي من الفوق 160 الف, ال gilet pull هذا كامل هنا ب 160. عندنا كذلك هاد الموديلات تاع les doudounes, راكم تشوفوا parce que كانوا جماعة الجملة هنايا, راهم ب 380 الف, موديلات top و classe و qualité وكل شيء. عندكم كذلك les pulls هنا انواع, oui, 3 pièces. واش من موديل الساعه؟ ال croisé يحسبوا لها 280. Voilà, كيما راكم تشوفوا عندنا هذا le modèle اللي هنايا كذلك تاع السلسله. هذا عندنا ensemble وعندنا pull. J'aime, j'aime, partagez. وراكم تشوفوا ما فهمتش علاه ال signal خصي, والله انا تاني ماني فاهم. Signal عظيم عظيم. شوفوا وكانهم يستناو فيا غير نبدا. كيما راكم نتوما كي راكم ديروا ال j'aime ولا القلوب يطلع لي هذا اللي يجي مغشش, هذا l'emoji هذا. ربي يهدي الناس على كل حال, ما على بالهمش باللي الارزاق بيد الله سبحانه. Bon, عندكم هنايا الطويل وعندكم القصير تاعو ها هنايا بسعر غير 160 الف. عندنا ال gilet 150. عندنا موديلات يعني top و classe. عندكم هذا الطاقم اللي فوق هذا راهو غير بسعر 280 الف. منوش جوزال, والله يا اختي العزيزة ما فهمتش, انا تاني راني كيفك ما فهمتش. Voilà, ولكن باينة على واش. Bon, عندكم ال trench هذا راهو ب 300 290 الف. عندكم ال pull هذا دوك نرجعوا لكم 190, deux pièces, ها غير ب 190. الحبات الاخرين اللي بقاو بالصحة ولهنا على عليهم. عندكم هاد la tenue formidable و classe. عندكم هذا اللي جبناه البارح خليناه لكم محطوط هنا في الطاولة باش تشوفوا كيفاش نيكسبوزيو فيهم. Pantalon Zara, bien sûr, هذا slip pull هذا راهو حاجة classe carré. Voilà, عندكم معاه la doudoune هذا 180, 190, 280. Donc تلبسي اختي العزيزة وتخرجي المخيره فيهم. Voilà, عندكم كذلك هنا les doudounes هادو 380. J'aime, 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 partagez, j'aime, partagez. الراجل يهضر ميرال مازلنا ما درناش. لازم انتم عارفين واش صاري, لانه مش جلال مشكلته مش مع تاجر ولا زوج, مع 58 ولايه. Voilà, انا نقولها يعني خلينا نقولها بصريح العباره. Donc لازم كل وحده تعطينا عبارة مليحة ونحطوها نديروها كلمة لل partage وال commentaire, وان شاء الله اللي تربح يلا مبروك عليها هديه وتخيرها هي كيما حبت. Voilà, عندكم كذلك هذا ال doudoune راهي اول فيه هبط خلا شفتوا الفيه هبط يا اختي. ال signal لا غالب, الحسد والغيره, ربي يهدي الناس, والله ربي يهديهم اختي العزيزه. ام signal اختي من البارح كيما درك باش ندخل عفارات باش قدرنا ندخلوا. عندكم كذلك موديلات هنا ما شاء الله, style بزاف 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 بزاف, حطه بزاف بزاف بزاف, classe بزاف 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 بسعر 160 الف. عندكم كذلك هنا ال pull هذا انواع واشكال, يعني خليناه لكم هنا باش تشوفوه يعني مشكل, يعني قادر ما تشوفيهش في المانكا, قادر ما تشوفيهش ميكسبوزي, تشوفيه هنا في ال chariot يجيك à l'aise وتقدري تشوفي tranquille. Voilà, عندكم كذلك هنا كوين, ها هي موديل ال top. عندكم هذا body حاجة classe. الراجل يهضر صحيتي اختي العزيزه. عمي جلال حبيب الزوالي والراجل راجل الفحل وفيهم ويهدر. صحيتي اختي العزيزه, ربي يخليك ويحفظك. Bon, عندنا كذلك هنا هاد les pulls هاهم غير ب 150 الف. كيف اسمك الاخرى؟ نفيسة. Deux pièces هذا واش مازال؟ هذا واللي هنا كله هذا هو. Bon, راح نعطيكم عاجل عاجل على deux pièces Victoria's Secret, راح نغير له السعر. ويعطيه. نفيسة هذه وحده من المهابيل اللي عندي في المحل, parce que انا الخدامة تاعي كل المهابيل هذيك نقول لكم ما تلوموش عليهم. Victoria's Secret بالوانها باشكالها بموديلاتها الى السعر غير معقول اللي هو 150 الف. اذا صحة للجميع اللي تجي تلبس 150, صحة لكم كامل. Victoria's Secret راها غير ب 150. واش نقولوا عمي جلال؟ الكلاب تنبح والقافله تسير. لا لا, هذه ما عمي والله عاد مشكلة كبيره. Victoria's Secret راها كامل ب 150. و50. مبروك على اللي تجي تدي العرايس، ربي يعاونكم ان شاء الله تشوروا ان شاء الله. الصيف هذه تكون مليئة بالافراح والاعراس ان شاء الله، تفرحوا بناتنا. Voilà، شوفوا ال vert تاعو هبال، شوفوا الروج ما خلاش، شوفوا ال noir، ال blanc، كاع les couleurs راهم حاضرين جاهزين غير بسعر 150 الف. يبقى هذا الموديل تاع 220 فرجعوه ب 180 الف، هذا 180 والباقي كامل ب 150 الف. هنيئا لكم، مبروك مبروك لكم. شوفوا le modèle هذا بزاف والشاب، وش حلو، وش qualité، وش هارب وما خلاش، بسعر 380 الف. شوفوا style، شوفوا النوعيه، شوفوا la qualité. عمي جلال ويعطيه شابه كريمه، والله كيف يقولوا لا ويعطيه. Voilà، شوفوا زيما le style من الداخل بال cuir chemiser، هذه بسعر 380 الف. يلبسوا الاحباء، يلبسوا الاعزاء، فرحان بكم، الحمد والشكر لله. عندكم les jupes ساره موجودين، عندكم من هنايا، عندكم هذا وحده، هذاك دار رانا مدارينو 70، نديروه هذا 80، رجعتوه 70، وكون رجعوه ب 50 يولي مليح. هايا ب 50، صح عليهم ان شاء الله. اللي تجي تشري مرحبا. البسه داخلية غير ب 50,000. Voilà، une seule pièce. Voilà، كيما راكم تشوفوا النوعية جيدة جدا. Voilà، عندكم deux pièces هنا كذلك راهو غير ب 150 الف. Victoria's Secret كل شيء موجود، ها هو بسعر 150 الف، بالتوفيق تاع الله سبحانه. عندكم كذلك هنا les doudounes 380. يا قاهرهم يا عمي جلال، صباح الخير، ربي يوفقك. شكرا اختي العزيزه، نعتلنا السراول عمي جلال، دوك نعتل بنتي ان شاء الله، صبر برك. عندكم كذلك هاد les gilets راهم موجودين بسعر 280. شوفوا هنا كيفاش جات، جات هايلة هايلة هايله. شوفوا classe style. بعدنا على الموديلات القدم اللي راهم يدوروا في كل الاسواق. خويا جلال مستحيل، راك حطمت الرقم القياسي، ربي يخليك ويحفظك، تستاهلوا. الزلزال في تركيا، الزلزال في الاسعار عند عمي جلال. شو هذه؟ واش قال؟ حط حط ميرا ميرا، الزلزال في تركيا والزلزال في الاسعار عند عمي جلال، الله ينجينا ان شاء الله يا رب. صحيت رمزي، نسيتهم في l'arrière، روح بعد تاع القروه رمزي. رايح مع طومي. Voilà، bon، ما شاء الله، ربي يحفظك جلال باب البركه. شكرا اختي العزيزه، ربي يحفظكم. شوفوا، قلت لكم درناهم، طلعوا طواقم هايلين هايلين للبنات يلبسوا، صحة ليهم بناتنا، ربي يحفظهم ان شاء الله، يقراوا متعلمات ان شاء الله، صالحات في بيوتهم ان شاء الله مع والديهم. Bon، عندكم les pantalons من هنايا، عندكم موديلات جدد، كل شيء جديد، معمر المحل على الاخر حتى ما صبناش وين نحطوه كما راكم تشوفوا. وما زالت البضاعة تلحق 7 و8، لانه البارح زدت شارجيت بضاعه، normalement بعثناها باخره، وكاينه بضاعة زدنا بعثناها على الطائره. بربي ان شاء الله بضائع غير راها تلحق بقوة ان شاء الله تعالى. راكم تشوفوا كذلك هنا chemisier، عندي حتى صيافي، اللي تحب تلبس تقلق وتفلط كما يقولوها، الصيافي راهو موجود. ما ديروش بزاف على ال vu لانه مسينيالي لا غالب، دوك يقعد هكا لا وصل 60 مليح. احنا الحمد لله كي لا شي يشوفنا واحد فريد نشرحوا له ونعتوا له، ما عندنا حتى مشكله. عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، الحمد لله رب العالمين، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. Donc احنا قانعين بما رزقنا الله وبما اعطانا، الحمد والشكر لله يا رب العالمين. Bon، عندكم كذلك موديلات هنا بزاف بزاف. شوفوا هذه تاع السلسلة راها موضة على الاخر. Bon، كاين خربطة صرات، خلينا نهضروها بال terme هذا باش تجينا سهله. عندكم هنا كذلك les chemises، عندكم les doudounes، عندكم les vestes، كاين كل شيء كل شيء.